السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع متابعينا. رجعنا لكم إن شاء الله اليوم ظهور 4 قنوات رياضية مغربية على قمر بدر 26، تردد عام. مش كيما تراو باش نشوفوا مع بعضنا الرياضية HD، تردد هو 11623، vertical 27500. كيف ما تراو ما نعرفش شنو هي الغاية من ظهور 4 قنوات هذوما. هذه الأولى، هذه الثانية كيف ما تراو، هذه الثالثة. كاو 4 قنوات، HD 1، HD 2، HD ال HD العادية، HD 1، HD 2، HD 3. كيفاش تنجم تزيد التردد هذا؟ تنزل ميني في ال commande installation، OK، satellite، بالطبيعة انت وال récepteur اللي عندك. تبدا واقف على قمر بدر، تبدل ال flèche يمين، تنزل OK، تحط ال fréquence نتاعك، تكتب صورة مية أول مرة، تحط ajouter، تجي لنا تنزل 11 6 23 vertical 27500، تهبط تحطها et tout، تبدل، تهبط تعمل recherche TP، تنزل OK، يهبطولك في اخر القمر نتاعك كيما تراو هكا. حطها ديما non non، خليه وحده يهبط لك القنوات 4 كيف ما حكينا، يهبطهم لك في اخر القمر. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.